السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بإذن الله النهاردة هنعمل مع بعض بقى السمك الصيادية. السمك الصيادية طبعا معروف في بورسعيد، معروف ان هو بياكل، يعني الواحد بياكل السمك الصيادية ده وبيخش ينام بقى، ما يحطش اي منطق بعد الأكلة دي. فانا عن نفسي بحبها جدا، يعني بعشق جدا الأكلة دي. فانا قررت النهارده ان شاء الله ان انا اعملها باذن الله. طبعا الواحد عارف الظروف اللي البلد بتمر بيها. مفيش نزول للاسف، مفيش دليفري، مفيش مروح عند مامتك مثلا. يعني انا واحده مثلا من الناس، انا كنت مقضيه الموضوع دليفري، كل يوم دليفري. كنت مقضيه ان انا اروح عند مامتي اكل، اخلص عند مامتي اخد بواقي الاكل عشان اروح. انا كنت بشتغل، بس للاسف انا سبت الشغل طبعا عشان الازمه اللي الواحد فيها، او ما قدرتش ان انا اواصل ما بين العيال وما بين الشغل. فالحمد لله طبعا على كل شيء. فانا قررت بقى ان انا اطلع الشيف اللي جوايا واطبخ بقى واعمل كل حاجه يعني هم نفسهم فيها. الحاجات اللي هم بيبقى نفسهم مثلا او نفسهم رايحه لهم اللي هي بره، بحاول على قد ما اقدر ان انا اعملها هنا في البيت. طبعا يعني الحمد لله لحد دلوقتي يعني اللي طلبوه طلع حلو لحد ما. بس اهو برضو لسه الواحد بيتعلم. طبعا كان في واحده كاتبالي في الكومنت الاول فيديو خالص على طريقه كده حلوه، عجبتني جدا الفكره واول مره اشوفها. فان شاء الله يعني الواحد يتعلم. فباذن الله نبقى مع بعض كده. بس يا ريت بقى تشجعوني بسبسكرايب بقى ولايك، ما تشوفوش الفيديو بس، يعني شجعوني برضو بسبسكرايب، وخليكم واقفين جنبي بقى وشجعوني. ويلا تعالوا شوفوا انا هعمل السمك ازاي. وبعدين هنا بنات بقى جبت السمك، نضفته خلاص وقطعته. بحب السمك دايما بيبقى متقطع كده 3 اجزاء كده، بحب ان هو يعني احلى في القليه وفي الشوربه، فبحسه كده احلى بصراحه. في ناس بتعمله كامل وفي ناس بتحبه متقطع، انا عن نفسي بحبه جدا متقطع، بيبقى اسهل واسرع في السويه وفي الشوربه والكلام ده. جبت بقى هنا 3 بصلات كبار. طبعا يعني انا عايزه اقولك دي بقى اساس الاكله. انتي تظبطي الاكله دي خلاص كده، انتي يعني انتهيتي بقى، يعني الاكله خلاص كده انتهت. فهنا انا هفرمهم في الخلاط في الكبه. طبعا انا هفرم بصله بصله لان الكبه عندي صغيره، فهفرم بصله بصله. هفرمها خالص تخليها سوا واحد علشان ما تخليكيش تحتاري وانتي بتقلي البصله، تعرفي سواء هي استوت ولا لسه. هنا خلاص بقى انا قطعت البصل خلاص، هحطه بقى في المقلايه. سخنت خلاص الزيت وهضيف البصل. انت شايفه البصل كبير قد ايه، بس في المقلايه مش هتحسي بيه خالص. حاولي توطي النار عليه علشان الزيت بيبقى سخن قوي فما يتحرقش منك البصل، عشان البصل لو اتحرقت خلاص كده الصياديه هتبوظ، الاكل هيمرر وهيبقى طعمه وحش جدا. لان هي يعني الخطوه اللي انت بتعمليها دي بتاعه الصياديه هي اهم خطوه في الاكله كلها، بعد كده سهله جدا. هنا بقى بشيل البصل اللي متفرمش الكبير ده لان هيحيرك وانتي بتقليه. يعني عشان ايه، بصي الخطوه دي مهمه جدا، انتي لو ظبطتيها خلاص كده انتي ظبطتي الاكله وخلاص بقى انتي يعني ايه، عملتي الصياديه صح. وحاولي تشيلي البصل الكبير اللي بيبقى في البصل المفروم ده علشان وانتي بتقليه لان البصل الكبير ده اصلا بيستوي بصعوبه جدا عن البصل الصغير، وما يحيركيش في الاخر ده اخد لون وده لا استني شويه، لا سيبيه عشان ما ايه ما يقومش محروق منك، الصغير محروق جنب منك والكبير هو اللي ايه مستواش. فهو هنا حاولي بقى ان انتي دايما تستمري في التقليب عشان ما فيش بقى حته تتحرق كده ولا حاجه، عشان ما تمررش الاكله. تفضلي تقلبي كده لحد ما توصل اللون اللي هو ما بين اللون البني المحروقي ده واللون الفاتح شويه. متحاوليش ان هو يوصل لدرجه الحرقان، هي دي بس اهم حاجه في الصياديه كلها. ظبطيها خلاص، انت ظبطتي الاكله كده، الاكله بقيتها مش محتاجه اصلا. دي اهم حاجه في الاكله كلها هي البصله. طبعا اللي كمياته اكبر واللي افراده اكتر بيكتر البصل. بصوا هنا يا بنات بقى وصلنا للون المطلوب. انا شايفه البصل الكبير اهو محيرك ازاي، مش اخد لون خالص، ما استواش اصلا، والبصل الصغير اهو اخد لون وتمام. فقررت بقى ان انا ايه خلاص بقى اشيله واحطه في الخلاط. هو يعني حاولي دايما تستمري في التقليب علشان ما يتحرقش.
هو كده تمام واخد اللون المظبوط وتمام كده. بتكلم. يا بنات بعشق الاكله دي جدا، بحبها قوي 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 يعني. شايفه البصله الكبيره ما استوتش ازاي خالص يعني، فعشان كده بقولك دايما خلي البصل كله يبقى سوا واحد علشان تعرفي ان انتي تظبطيها صح، لكن الكبير بيستوي بصعوبه جدا. انا جبت هنا نفس الكبه بقى اللي انا قطعت فيها البصل في الاول، حطيت فيها البصل اللي على النار ده، بس حاولي ما تحطيش، لو انتي الخلاط عندك ضعيف حاولي ما تحطيش البصل على طول بعد النار كده في الخلاط عشان ما يتكسرش او يتشق نصين، فحاولي تخليه يبرد. لو لا عندي خلاط نضيف خلاص استخدميه على طول عشان تخلصي. انا كنت مستعجله بصراحه والله يا بنات، الواحد مش عارف يغير الروتين بتاع رمضان خالص. الواحد بيقوم يعني مش شايف قدامه، يا دوبك هو عايز يخش المطبخ خلص على اذان المغرب، يعني اكتر من كده بقى مش قادره اغير الروتين ده خالص. دلوقتي انا ضفت ميه وهقلبه في الكبه، بس حاولي يعني حاولي تفرميه كويس جدا، ما تخليش البصل بتاعه يبقى باين او موجود. يعني حاولي ان انت تعمليه بالمعلقه كده، تفرديه بالمعلقه تلاقيه بيتفرد مفيهوش اي كلاكيع. لازم تفرميه كويس جدا جدا عشان ايه الشوربه والرز ما تلاقوش على الشوربه كده على الوش، البصله كده على الوش تلاقيه ماشي كده على الوش، لا لازم تفرميه كويس جدا لحد ما يبقى شبه العجينه كده. انا هفرمه كويس جدا يعني. بصي على المقدار اللي انا عملته زودت عليها نص كوبايه ميه، لو انتي عامله مقدار اكتر طبعا انتي بتزودي طبعا على حسب ان انتي شايفه قدامك الموضوع وبتقدري ساعتها تحددي. انا زودت ميه كمان علشان يبقى مفروم خالص. هي دي اساس الاكله يا جماعه، ظبطتيها خلاص كده انتي ظبطتي الاكله كلها. بحاول افرمها كويس جدا عشان ما يبقاش فيها اي كلاكيع. ايه ده؟ اهي تمام يا جماعه. بعد ما خلصناها هقسم بقى الخلاط ده على حلتين، انا عامله حله للرز وعامله حله للشوربه. هقسمها كده جزئين. في ناس بيحطوها في حله واحده ويقسموا الميه والكلام ده كويس جدا، بس انا بحب ان انا اقسمها كده كل واحد وحلته، لان انا بحب الشوربه مركزه اكتر عن الرز. يعني مجرد الرز بس بياخد طعم وخلاص، لكن الشوربه بحبها تبقى تقيله كده وكويسه وحلوه كده عشان يعني اشربها كده والسلطن وانا بشربها. انا بحب الحله دي جدا، الرز ما بحسهاش بتمسك، والحله دي طبعا للشوربه، انا ما بعملهاش غير للشوربه. هنا بقى هقسم الخلاط، هعملها في النص في الرز ونص في الشوربه. في ناس بقى تعمل البصله دي وتعينها في الفريزر بقى وتطلع على قد الاكله. انا نفسي اعمل كده بصراحه، بس ما عنديش يعني ما بحس ان انا ايه، بحب الاكل دايما يبقى فريش كده، فبحب ان انا اكل كل حاجه فريش، فما بقش بقتنع بصراحه ان انا اعمل الحاجات دي واحطها في الفريزر. حاسه ان هي اكيد يعني مهما كان لما بتحطي حاجه في الفريزر برضو بيبقى فيها ميه، نسبه ميه كده. هنا بقى يا بنات حطيت ميه مغليه من الكاتل، حطيت للشوربه وحطيت للرز
قلت ما كترش الميه طبعا، قال لما ادوق اول عشان اشوف هو ده الطعم اللي انا عايزاه ولا لسه عايزه ميه. هنا بقى بدوب البصله في الشوربه. هي طلعت مظبوطه وما زودتش ميه تاني، يعني يا دوبك على قد ما زودتش بس غير في الرز شويه. بس هي دي اساس الاكله. انتي كده خلصتي اصلا يعني ايه 90%، مش هقولك ايه بقى، 90% من الاكله. يعني الحلتين دول انتي كده خلصتيهم وطلعتي اللون مظبوط، انتي كده طلعتي يعني عملتي 90% من الاكله. انا سبت بقى الميه تغلي في بعض كده والبصل هتاخد في الميه، وهضيف بقى السمك بتاع الشوربه. حطيت السمك على قد طبعا اللي انتي هتاكليه، على قد انا عن نفسي بحب اكتر المقلي، فحطيت يا دوبك بس على قد العيال، وهنكمل باقي السمك بالمقلي. اهي. مم. هحط بقى على الشوربه حبه فلفل، وهحط كمان كمون، هحط الملح. بس عموما يا بنات انا في اكلي عموما مش بحب البهارات الكتير، مش بحب الحاجات اللي هي تبقى تقيله قوي، بحس ان الحاجات الخفيفه وطبعا بيبقى طعمها موجود. ما بحبش حاجات تبقى دسمه قوي في البهارات بقى والكلام ده. في ناس بتحط ما شاء الله البهارات يعني باكملها، فانا بحس ان هو بحب البهارات دي اكتر في كل اكل يعني. فحطيت حبه كمون طبعا عشان السمك، حبتين مستكه وكده خلاص. وهقلب بقى على الشوربه، وكده الشوربه تكون خلصت. شفتوا بنات سهله ازاي؟ هي بس البصله ظبطتيها خلاص انتي خلصتي كده الاكله. الشوربه خلاص، شايفه اللون بقى حلو ازاي. هنا بقى يا جماعه الدقيق طبعا انا بحبه يبقى مبهر، بحب البهارات بتاعه الدقيق تبقى في السمك علشان بيدي طعم للجلد حلو قوي. في ناس اصلا بتعتمد على البهارات بتاعه الدقيق دي وخلاص ما بتتبلش السمك، فانا بحب اتبل الاتنين بصراحه. بحب السمك يبقى متبل كده وحلو. تخضوش بقى من منظر المطبخ. الصياديه بقى دي وجع قلب جامد جدا في المطبخ، حتى هتشوفوا في اخر الفيديو يعني منظر كده. خلاص يا بنات احنا كده عملنا خلطه الدقيق كده تمام، يا دوبك بس هنحطها في السمك وهنقليها. بصوا هنا بقى بوريكم منظر الشوربه عامل ازاي ولونها عامل ازاي، حلوه جدا. انا بحب اعشقها بصراحه. هي البصله بس ظبطيها خلاص، انتي كده ظبطتي الاكله. هنا بقى هقلي السمك. هقعد اجيب الزيت بس كده على جنب عشان من جوه كمان يتقلى. هي اكله حلوه جدا وسريعه ويعني وادمان بصراحه. جربيها بقى كده وتعجبك ان شاء الله. وكده يا جماعه خلصنا الاكله، والاكله سهله جدا وسريعه ومش محتاجه اي حاجه، واهو الفينش بتاعه اهو، الشوربه والرز والسمك المقلي. قولوا بقى رايكم ايه، ويا رب يكون عجبكم بالاكله. هنا بقى يا جماعه منظر المطبخ بعد ما اخلص. شفتوا بقى الصياديه بتعمل ايه في المطبخ؟ هنا بقى دي ان شاء الله هعمل لكم في حلقه بقى، هعمل لكم الكنافه النابلسيه. تعالوا بقى معايا نشوف الروتين بقى هنعمل ايه في المطبخ. شايفين المنظر عامل ازاي؟ مش نافع. بس اهو يعني الواحد بيعمل اللي عليه وبيحاول يخلص كل حاجه. وبحب كمان استخدم في الزفاره دي بالذات الكلور،
بحب جدا الكلور ده، لان الكلور ده بيضيع الزفاره بقى اللي في الاطباق وفي المعالق والزيوت اللي بتبقى، اما طبعا عشان هي اكله دي اكترها زيت وكده، فبتضيع الاكله دي وبتضيع الزيوت وكل حاجه. بحب الكلور جدا في الزفاره. فده المطبخ بقى بعد ما خلص بقى، وعايزاكم تشاركوني بقى يا جماعه، تعملوا لي سبسكرايب بقى ولايك. انا هنا عقمت الازايز الميه عشان الزفاره طبعا والسمك، فعقمتهم. طبعا ده اساسي بقى، عشان ايه الشوائب بقى والكلام ده، عشان العيال الصغيره والبلاستيك والكلام ده. كده هنا انا خلصت بقى المطبخ. عايزاكم تقولوا لي رايكم ايه في الاكله، وعايزاكم تعملوا تشاركوني بقى وتعملوا سبسكرايب ولايك. يلا يا بنات، ان شاء الله في